نختم بعلي بن شيخ قبل ما نروح صور بحماجه. ما تاثرتش عليه من هذا الطعن في المصداقية تاعك الى درجه انه البعض قريب رجعوك خاين تاع الجزائر، ما تحبش l'Algérie وما يحبش l'équipe nationale ويكره هاد les joueurs ويغير من محرز ويغير من هكذا. علاش هذا الشيء كامل؟ alors que في الحقيقة في الاخير ولا الناس ولات كلامكم بانكم كنتم على حق في الكثير من الامور. والله هذا الشيء انا ما قاسنيش انا ما parce que والله العظيم ما قاسني. نعرف la mentalité algérienne، ماشي كاع حاشا، لكن نعرفها. احنا كي نقول لك مدرب، كان عندنا مدرب في الفريق الوطني، كنا في العسكر l'équipe nationale militaire، ورحنا نلعبوا، نقولها لك اليوم، ورحنا نلعبوا في امستردام مع la Hollande، l'équipe nationale تاع la Hollande، ماشي l'équipe nationale مدرحه تاع la Hollande، l'équipe nationale تاع la Hollande تاع الحق اللي تلعب. يعني الأ. ووقت اجاكس، ماشي اجاكس تاع الدراري تاع دركاتيك، وربحناهم تما في امستردام في هولندا، فهمتني؟ وداروا لنا عشاء وكذا، وناض دار discours un général، parce que بتنا في caserne، واحد ال caserne ما عندي ما نقول لك، بتنا فيها، دار لنا un discours général هذاك، وقال بدا يهضر يهضر، من بعد قال numéro، كنت لابس numéro 8، قال numéro 8 ماذا بينا لو كان يقعد يلعب عندنا في هولندا. دار لي مدرب وقال لي كلام، عمل لي هكذا، قال لي واحد الكلام اللي اليوم يوجعني. dommage. على كل حال نروحوا الى رابح ماجر. ايضا بالك ربما نعطيك واحد la remarque، بالك هذا الشعب هذا ما والفش هاد les critiques. ماشي كاع، ماشي كاع. لا، une certaine partie des téléspectateurs ما والفوش هاد les critiques ولا هاد la nouvelle conception اللي جابتها الهداف TV. Il faut le dire sincèrement, parce que les gens sont été habitués.